As-Salihah 99 TV di seen chaîne bi leen may bépp programme bu méngoog l'islam ngir bëgg am yeneen i leeral da ngay bës fi mu bind abonné soo paree nga bës cloche bi. As-Salihah 99 le reflet des valeurs et culture mouridisme. أذان غد فجاء بجاي أبدل من لله قد لجاء ربي بما يسراه الأذان غد فجاء بجاي أبدل من لله قد لجاء حمدي لرب الكريم من لا شريك له مصدري اليوم نورا ساتيا ملاء محمد صلوات الله في أبد كل في حزبه كل به كلا أدعو إله الذي حمد مواهبه لجملة الخلق ما يختار من براء نجيته جل ومن وكرمني تكريمات وكل لمن لقن بريئا رحمنه لجامل الخلق رحمة من ينيحني شريما قرآنه قراء هدومة المصطفى عن كل مفسدات وترهم الخلقايا من جادهم بداء يا مالك الملك يا من جل الغوائد ارحم جميع الورى يهديا رداء يا مالك الملك يا من جل الغوائد ارحم جميع الورى يهديا رداء ما خدناها القلب من درير بجاي أفضل من لله قد لجاء ملكت بربي مجل الموج واليم بمده الذي أنسى أسأل فلك كالخمي مرامي وهاجاتي لربي توجهت بحمد وشكر ولي كان بشكمي مرادي كوني عبد ربي خديم من أخاطبه بشكري والحب ساسمي مساياك يا كلي لدى الكل قد جلت ولكن جلت عن الشر ونزمي مخامات خير الخلق عن خير ربي مخيبة فلتقرأ سورة النجم محمد المختار لا خلق مثله عليه السلام من له الأمر كالحكم محمد المهر فماهن ومانه وبالاسم مخصوص مزون عن الوزم مجيب مجاب مرتدا ملك هدا مبيه ومبهوس إلى الهرب والهجم مضيء جلاهنا دجانا محلل مليه ومحسوم من الناس والوهم مدينة هلم مرتجى منة لنا جريء ومنجن من سنوب ومن سلم ما الله هني بالنبي كل فاسد وسرت به عبدا خديما بلا خم من الله رب الهار سيبغي صلاته بتسليمه للمصطفى المهدي اليمي لنخادة الأجور والمسالم بتي والجذب وإني سالم لنخادة الأجور والمسالم بتي والجذب وإني سالم لنخادة الأجور والمسالم
بتي والجذب وإني سالم لنخادة الأجور والمسالم بتي والجذب وإني سالم والتف بنا وخونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسليا على النبي وسلم وقد به هاجة كل مسلم وسليا على النبي وسلم وقد به هاجة كل مسلم فرج بجاه